ساق أحيد وقد ما يا إمام المتقين أخونا هو أزكى آخرايا أسد وأمة للمقتدين هو الحكم الحلاحل ماذا وفي العقبى خطيب الوافدين وخير فارق فارى قليطا وتلقيط مبشر يائسينا مهاب مرتجانا طاب صفوح صفوة في الطيبين رضي ذو المكانة مرتضانا سخي ذو عطايا مزدرينا وميزان وبرهان بيان أمان الله عند الخائفين معزر كل جبار عنيد مصافح كل من أمسى قطينا وخير الأنبياء المقتفي إذ قفاهم وهو خير المرسلين مليء دعوة التوحيد بدر وشمس لا كشمس المبصرين غفور صاحب المعراج ليلا على حتى تخلف طور سينا رفيع الذكر ذاكرنا وذكر ومذكور مذكر تائبين صراط مستقيم مستقيم وذكار وخير الذاكرين مفضلنا وفضل الله طه ومفضال ومعلينا سكونا ومؤتمن مهاجر مولد مع أبي بكر وما أعلى خدينا وممنوع ومنحمنا وموحا إليه العلم فوق الأعلمين زكي عادل طاسين أنقى معلم حاضرين وغائبين ودار الحكمة العليا ومؤتن جوامع كلمه عقدا حسينا ومطلع ومطلعنا نجي منادي الناس إياكم وزونا محرم كل ما يأتيه وحي به لم يأل جهدا أن يبينا محلل ما أحل وما أتانا فآمنا به وبه رضينا أحاديث النبي محرمات كمثل كتاب رب العالمين ولم ينطق بهن هوى ووهما فهن الوحي لكن ما ترينا وقد لعن الذي قد شك فيها غدا يدري الذي ظن الظنونا ورد حديثه فسق وكفر ويكفر من يظن به مجونا وصنديد قثوم كان بشرى لعيسى وهو أقرب مبشرين معقب أنبياء الله طرا ومعلن حكم رب المعلنين وعبد الخالق اسما في جبال وأولهم وآخر مرسلين نبي الرحمة الكبرى وجيه ومرحوم رحيم الراكعين شهيد شاهد ما كان حيا ومشهود الملائك سائحين خطيب الناس مبعوث لبيب خطيب الأنبياء السالفين وكان خطابه نورا فطوبى
لمن سمعوا له في الدهر حينا وذو فضل وذو عز هجود وعبد الله رب العابدين مجيد نعمة الله وغيث وأمي غياث الطالبين خليل قاسم والله يعطي ولم يلفظ بلا للسائلين حفي جامع ملك مليك نذير منذر للطائعين نصيح خاضع لسن حبيب محجتنا وأولانا يقينا وأول شافع ومشفع بل هو الفتاح باب الشافعين سبيل الله من سلكوه فازوا بفردوس وعدل خالدين وكيل صالح متوكل في أمور الدين تكلانا رصينا وأكثر أنبياء الله جمعا وأكرم ولد آدم أكتعينا رقيب آخذ الحجزات حفظا من النار التي للكافرين وسيلتنا نسيب مستعيذ ونجم ثاقب للمدلجين وثاني اثنين في غار بثور تقي حافظ للمحجرين محيد حائد قسم وواف وفي واعظ من يجرمونا بصير حاتم حامي مراض بشير للكرام المحسنين مجير فاتح عاف نبيه وكان لآي قرآن مبينا حسيب حاشر قسم طهور مطهرنا مطهر راغبينا تهامي صفي الله جد مقدس وخير مقدسينا وروح ذره وتسر خليطس وزاهرنا وأجمل زاهرينا سنايا ضيغم شهم مشير وفاروق وخير الفارقين وفرد راكب جملا سريع وعاضلنا وذخر الراشدين خليفة ربه في نشر دين ونصرته وخير الناشرين وجواد عماد عمدة قد أقام الدين أركانا وبونا حبيب الله باه حاط حاطا بهي بل بهاء أجملينا ثمال للأرامل واليتامى وكان لعصمة الباري مصونا حفيظ واسع خلقا وعلما ومغرم أن نطيع وأن ندينا شديد خير خلق الله طرا وخير الناس خير العالمين وأطيبهم بغير الطيب طبعا وألينهم يداه القزلين قريب ظاهر جسما ولكن عظيم باطن عنا شهونا كثير الصمت وهاب الهدايا ومنتجب ومنتخب يقينا وروح الحق روح القدس مولا وروح القسط عند المقسطين وسعد الله سعد الخلق فخر سعيد الأولين والآخرين.
بنا محرضنا على تحصيل علم بأقصى الملك بل لو كان صينا عليم عالم بحر ملب زعيم الأنبياء الغابرين صبيح ضابط سند زكي وشكار وزين الكائنا معين مخلص متضرع في عبادة ربه يبكي أنينا مؤيده ومنصور سلام ومنتصر وناصر صارخينا مبلغ حكمه مهد عزيز معززنا إمام العالمين ومغن سابق عربا غني بقلب أين منه المكثرون وبحر زاخر عين ونجم وبرقيطس وحامي المرملين وشفن ناجز متربص في أمور نالها المتربصون إمام الخير أعلى مجتبانا نقيب منتقى في المنذرين وعين العز معروف عفو لنا فرط تقدم كي يعينا ولولا سيدي ما كان كون فكان وجوده ماء معينا حوى أسماءه العليا نشيدي كمسك في المحافل طاب دونا وزنت بها النشيد فجد سعدي كدر زان أصدافا ملينا شفاعته العريضة عدة لي ومأمولي ومالي مستبينا أتحرمني شفاعته فلا لا فإني مسلم الرب يمينا نعم عاص ولكن ليس جرمي بأعظم من خوانك كي تهينا وجل الذنب لي وأجل من ذا جداك وأنت خير المجتدينا فلا تفعل بنا ما نحن أهل له إلا لكم من خاسرين بل افعل ربنا ما أنت أهل له وارحم فكنت به قبينا خفي اللطف أدركني بلطف وحزبا يسمعون ويقرؤونا وصحبة مصطفانا أرتجيها بفردوس لأخدمه قطينا ورؤيتك التي تمسي نعيما سواها ما تسر الناظرين وهب للروح والريحان ربي بجنات العلا والحور عينا وأنت الرب فارحمني فإني دعوتك مستغيثا مستعينا فيا اللهم ثبتنا ثباتا على الإسلام حتى لا نخونا وحبب كل ما ترضى إلينا ووفقنا لما يجدي أمينا.